انضم الينا من زيورخ عبد المحسن العمران، المؤسس والرئيس التنفيذي في شركه ذا فاميلي اوفيس. اهلا وسهلا بك سيدي الكريم، ونرحب بك على شاشه الشرق عبر اسواق الشرق. يعني أنا سأنطلق معك من هذا المدخل الذي كنا نتحدث فيه. يعني هناك الكثير من الاستراتيجيات الضخمة التي يتم الإعلان عنها في المنطقة، ويبدو أن هناك الكثير من الفرص الواعدة في المنطقة. عادة في محافظ أو شركات إدارة الثروات كان يعني ينصح بأن تتجه الاستثمارات بدرجة أكبر إلى الأسواق المتقدمة حفاظا على أي تباطؤ في الاقتصادات المحلية. اليوم نشاهد العكس، ويبدو أن الفرص اليوم كبيرة في أسواق المنطقة. مثل هذه الأجواء وهذه البيئة الآن، كيف تنظرون إليها فيما يتعلق بإدارة هذه الثروات؟ كيف تنظرون إلى هذه الفرص الآن في المنطقة بشكل عام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا المستثمر في منطقة الخليج لديه استثمارات في المنطقة، أعماله، عقاراته، ملكيته في سوق الأسهم في المنطقة لديه تعرض لهذا. يأتي دور إدارة الثروات من شقين. الشق الأول هو حرفية هذا الاستثمار والبقاء مع المستثمر للحفاظ على هذه الثروة، والشق الآخر هو إمكانية إتاحة فرص استثمارية عالمية تنوع من هذه المحفظة وتقلل من المخاطر، بحيث أن يكون هناك اقتصاديات تمشي في وتيرة معاكسة لوتيرة الاقتصاديات المحلية، فكلها مكملة لبعضها البعض. نعم، طب هذه الفرص التي تتحدث عنها سيد عبد المحسن، ما هي الاستراتيجيات التي تتبع في فترات الركود لتفادي الخسائر، ونحو أي قطاعات أو أصول تتركز الاستثمارات، خصوصا في ظل تراجع الأسهم، تراجع بقية الأصول، السندات وحتى السلع أيضا؟ طبعا في الفترة الأخيرة أصبح هناك إمكانية للمستثمر البسيط الذي كان ليس لديه قدرة على الاستثمار سوى في تملك أرض أو عمارة صغيرة أو شراء بعض الأسهم. أصبح اليوم عن طريق التكنولوجيا، وتطرقتم إلى ذلك في التقرير السابق، بأن التكنولوجيا واتجاه الحكومة الرشيدة من خلال برنامج 2030 في الاستثمار في قطاع التكنولوجيا، هذا مكن الشركات الاستثمارية التي لديها الرغبة لأن تكون شفافة وصادقة مع عملائها بأن تمكنهم من الاستثمار في أفضل الصفقات العالمية بأقل مبالغ ممكنة. هذه الصفقات تعد من ضمن نطاق ما يسمى بالاستثمارات البديلة. هذا النوع من الاستثمارات البديلة في السابق كانت فقط متوفرة للمليارديرية. اليوم المستثمر من خلال حساب صغير في منطقة الخليج 300,000 دولار أو مليون ريال، أو في مكتبنا من خلال استثمار في سويسرا، القوانين هنا تسمح للمستثمر أن يستثمر ب100,000 يورو. يمكن المستثمر ب100,000 يورو أن يستثمر في 10 عمليات استثمارية. سيد عبد المحسن، أطلقتم منصة استثمارية رقمية جديدة، هل حدثتنا عن هذه الرقمنة وتحدياتها في هذا القطاع؟ نعم، تحدي كبير جدا، لأن هذا المشوار مشوار استغرقنا 3 سنوات، واستثمرنا ما يفوق عن 40 مليون دولار للوصول إلى هذا المنتج. هذا المنتج يمكن المستثمر بأن يحصل على أفضل الصفقات الاستثمارية، سواء في الشركات الخاصة والعقار وأدوات الدين مع كبرى الشركات العالمية مثل KKR وبلاك ستون وبلاك روك وشركات أخرى. هذه المنصة من خلال 10 دقائق يمكن للمستثمر أن يحصل على استبيان يجيب عليه، يحصل على مقترح استثماري، وكذلك إنهاء فتح الحساب في خلال فترة 10 دقائق. كما ذكرت في السابق، المملكة الرشيدة حفظها الله قامت ببناء الحكومة الإلكترونية. منصتنا في منطقة الخليج مرتبطة بمنظومة الحكومة الإلكترونية عن طريق شركة يقين. يتم الاتصال من خلال هذه المنصة والحصول على جميع
المعلومات من العنوان الوطني والاسم والجواز وخلاف ذلك. هذه المنصة تمكنا أن نخلقها في منطقتنا الحمد لله، واليوم في هذه الليلة في سويسرا سنقوم بإطلاق هذه المنصة والدخول إلى الأسواق الأوروبية ابتداء بالسوق السويسري بإذن الله. نعم سيد عبد المحسن، هل لديكم أي توقعات بشأن نمو الثروات في المنطقة، منطقة الخليج تحديداً؟ نعم الحمد لله، المنطقة لديها ثروتين، الثروة الأولى هي النفط، والثروة الثانية هي شباب وشابات المنطقة. نتوقع نمو كبير في خلال ال10 سنوات القادمة في الاقتصاديات. هناك تقدم في الأسلوب الحرفي في العمل في جميع القطاعات. نحن مؤمنون بأن المنطقة واعدة جدا. اللهم يرزقنا الأمن والأمان وحفظ الدار. بس في سؤال أخير، أنت يعني ذكرت قبل قليل أنه تستهدفون السوق الأوروبية والسوق السويسرية تحديدا، لماذا؟ طبعا الأسواق منطقة الخليج لها حجمها في ثروتها، لكن أوروبا تقريبا 13 ضعف منطقة الخليج من ناحية الثروات. في سويسرا لوحدها هناك 700 بليون دولار خليجي موجودة في سويسرا. يمكن من خلال هذه المنصة تمكين المستثمرين الموجودين سابقا في سويسرا بالحصول على استثمارات متنوعة مع أفضل الشركات العالمية بدلا من أن تكون في حسابات جارية. نعم، عبد المحسن العمران، المؤسس والرئيس التنفيذي في شركة The Family Office، شكرا جزيلا لك.